اهلا وسهلا، كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير في احسن الاحوال. المهم كما شفتوني قبيلات وريتكم فيديو اني كنت مشيت للطبيب على عين دوزت. المهم شوفوا الخوت، انا كنصحكم، شوفوا ردوا بالكم، راه كاين واحد الفيروس كيدور، راه كيمشي نيشان العينين. انا كنقول لكم وحق لا اله الا الله، كاين فيروس، ردوا بالكم نتوما، ردوا بالكم. وياكم تبقاو تقيسوا اي حاجة قستوها بيديكم، تحكوا عينيكم. شفتوا، خصكم دائما فاش تخرجوا على برا وتدخلوا للدار، اول حاجة ديروها تعقموا يديكم وتغسلوهم مزيان قبل ما تقيسوا عينيكم. انا باش اكتشفت هاد الفيروس هذا، باش يعني اكتشفته حتى مشيت عند الطبيب، عاد نعرف بان هذا راه فيروس، واحد الفيروس، واحد الميكروب كيقيس العينين. اول حاجة باش كيبداكم كيضروكم تحت الودنين. قالها لي الدكتور، قال لي: واش كانوا كيضروك تحت الودنين؟ قلت له: اه، انا هاد السيمانة اللي فاتت صراحة الله كانوا كيضروني هنا تحت الودنين، وانا كيصحابني غير المخده، كيصحابني غير الحلاقه، كيصحابني مور داك الشيء صبحات لي العين كتخرج لي شي حاجة بحال الخنونه. انا غادي دابا نخلي لكم التصويره هنا في الفيديو، غنخلي لكم التصويره هنا في الفيديو. كتخرج بحال الخنونه، حاشاكم، بيضاء، هو عمش وداير بحال الخنونه بيض، فهمتوا؟ كتخرجوا العين وكتولي حمراء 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 حمراء. دوك العروق ديالها، العروق ديال العينين كيوليو حمر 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 حمر، وفيهم خطيطات في الصفر، يكونوا خطيطات في الصفر، وكتنفخ العين، كتنفخ. راكم لاحظتوا معايا. بلاتي نجمع شعري وانا معاكم نكمل لكم. نجمع بعدا هاد السوالف والعقل في التلف. هكا مزيان. المهم نتوما راكم شفتوه، وريتكم في الفيديو ان عيني كانت منفوخه، راكم شفتوها بجوجكم، راه كانت بجوجكم، راكم شفتوا عيني كانت منفوخه، راه وريتها لكم في واحد الفيديو درتو، وراه كانت كثار من هكاك، هكا هكا منفوخه على عين تسد، وكدمع كدمع كدمع كدمع، كتخرج داكشي عرفتي، وحمرا حمرا. كنقول انا صافي راه غادي تفرق عليا عيني، هاد البلاصة البيضاء ولات لي انا حمراء، دوك العروق كاملين اللي تما رقاقين ولاو حمر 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 حمر. من بعد 3 ايام داكشي اللي كان هنا انتقل ليا للعين الاخرى، فهمتوا كيفاش؟ ولات حتى هي نفس دوك الاعراض اللي كانوا في هاد العين ولاو في هاد العين. فلذلك الخوت الله يسهل عليكم، انا ما بغيتكمش تتاذاو. قبل ما تقيسوش، ما تبقاوش اي حاجة قستوها في الزنقة تبقاو تحكوا وجهكم ولا عينيكم، راه هذاك الشيء راه كينتقل. قلتها للطبيب، قلت له انا اصلا ما زعما ما كيجيش عندي شي حد اللي غادي نبقى سميتو نتسالم معاه، تبازق معاه في وجهه وهكا. قال لي راه غير ال poignée د الباب الا شد، حقاش حنا في العمارة هنا شي هابط شي داخل شي خارج، راه une fois غادي يشد واحد في داك ال poignée ديال الباب غنجي نشد فيه انا، وانا فيا ديك القاعدة ديال تنقيس في وجهي تكزدك ربكزدك غادي نتآذى. فلذلك الخوت الله يسهل عليكم، ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم، راه هاد المرض هذا راه كيقيس العينين، فهمتوا؟ وخصكم ضروري غير تحسوا بالاعراض خصكم تمشيو للطبيب. فهمتوني شنو قلت لكم؟ انا نوريكم الدواء اللي خرج لي الطبيب، انا نوريكم الدواء اللي خرج لي الطبيب. بلاتي. ها هما وعرفتي راه كاملين هادو كاملين، راه بدا كيحلهم ليا وكيقطعهم. ها خرج ليا هاد اللعيبات هادو، خرج لي هادو باش كيغسلوا العينين، يعني فهمتوا؟ كتغسل بعدا العينين ديالك. وخرج ليا هادو، هاد التقطيرات هادو، جوج تقطيرات، ما عرفتش واش يمكن لي نوريهم ولا ما نوريهمش، ما فهمتش على سياسة اليوتيوب واش يمكن ولا ما يمكنش. المهم خرج ليا جوج تقطيرات ها هما، هانتوما باش ما تقولوش راني كان هذا. خرج ليا هاد، خصني نوريها وقيله ولا ما نعرف. المهم خرج ليا جوج تقطيرات هادو، كنغسل عينيا وعاد كندير هادو، وحده معقمه. وحده ما عرف شنو كدير. المهم داكشي اللي كديرو بعدا راه فيها الفايدة على شي وحدين ولاد القحاب ولاد الكلاب، ماشي مشكل. المهم هاد الدواء اللي خرج لي الطبيب، لذلك تحسوا بالاعراض سيروا الطبيب كتجريو. المهم فاش تبعتهم المهم شوية دابا نصور لكم الا بقات لي شي تصويره نوريكم كيفاش كانت عيني، ولا غادي نوريكم شي تصويره تقريبية كيفاش كانت عيني، فهمتوا؟ ردهم بلاصتو. والحمد لله فاش تبعت هاد الدواء هذا 3 ايام هادي ولا شو شحال ماشي 3 ايام، يومين، هاد اليومين هادي حسيت بالفرق، عيني ولاو مزيانين الحمد لله. ودابا دار معايا الطبيب 10 ايام، غادي نكمل هاد الدواء هذا وغادي نرجع عاوتاني باش غادي يشوف ليا العوينات كيفاش ولاو. فهمتوني الخوت؟ ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم، هادشي هذا راه ما كيبشرش بالخير. ايوا الخوت المهم عرفتي كانت عندي واحد روينه ما نقول لكمش في هاد الكوزينة هادي، لقيتوني عاد كيفاش جمعتها ودابا تنطيب العشاء ديالي نتوما مالين الحال وصافي. قلت مع انا والله الا قلت زعما غنشارك معكم هاد الفيديو نوعي الناس باش يردوا بالهم داكشي اللي وقع ليا ما بغيتوش يوقع ليكم، فهمتوني؟ فهمتوني وسمعتوني. والله الا بغيتكم يعني تكونوا دائما مزيانين وبخير. غادي نحيد ديك الكوكوط من هنا. انها ساخنة كسخان ايوا هاد الفيديو الخوت هذا، هاد الفيديو هذا درتو غير باش نوعيكم باش نفيقكم ونقول لكم شنو كاين. المهم انا راه شوف المهم هانتوما شوف شفتوا هاد البلاصة هادي راه باقا حمراء. المهم ها المهم دابا شفتوا واخا كنبين لكم عينيا ما كتبين لكمش، راه باقا حمراء من دادر وكيبانوا، راه كانوا كثار من هكا شي حمراء. انا كنقول انا تخلعت، انا واحد قليله الا تخلعت وقلت والله تنمشي هاد الصباح على الطبيب ونشوف شنو غيقول لي. ومشيت فعلا وقال لي راه ميكروب هذا قاستك العين، فيروس قاستك العين، دارو مزيان حيت جيتي زعما دابا باش نعطيك هذا. قال لي عينيك مريضه. المهم الخوت ردوا البال، ما تبقاوش غتجيو وتقيسوا عينيكم، غير تقيسوا عينيكم صافي، يعني قصوا الباب ولا شي حاجة في الزنقة ولا سلمتوا على شي واحد حتى تغسلوا يديكم عاد تقيسوا وجهكم، فهمتوا؟ كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تخليو لي التعاليق واللي فايت وقع عليه بحال هكا هاد الايام هادي ولا هاد المدة يقولها ليا. والله يجيب الشفاء للجميع، الله يجيب الشفاء لاي واحد مريض. انا شي الاعداء ديالي وما كنتمنى لهمش المرض، واخا كاين اللي يستحقوا ولكن ما كنتمناهش ليهم، فهمتوا؟ فلذلك الخوت ردوا بالكم ردوا بالكم، حيت عزازين عليا داكشي باش درت هذا الفيديو باش نقول لكم شنو كاين وما نبغيكمش تاداو. كنبغيكم وكنموت عليكم يا احلى متابعين. الى الفيديو القادم، الحركة المعتادة ديالنا كما العادة. باي.